السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل مطعم حمدي وفاء يستحق الرجوع ليه؟ هل مطعم حمدي وفاء بنفس الأسعار الغالية اللي بيقولوها بيقدموا حاجة نضيفة؟ شوفوا القرف اللي موجود في مطعم حمدي وفاء. شوفوا، يعني أقول لكم ولا أكل طيور. شفتوا منظر الخضرة؟ شفتوا ندوية بتعمل الأكل ولا كانت غاسلة إيديها ولا أي حاجة خالص. شوفوا الكمية، شوفوا البطاطس كأنها أكل طيور بالظبط، البطاطسية متكسرة ومتدشتشة وكأنها منظر مقولكوش عليه. دي البطة اللي كانوا هما جايبينها حمدي وفاء. شوفوا البطة التانية بقى اللي هوريها لكم دلوقتي. بصوا عندها سلال، عندها كورونا، ده الكورونا حتى كده مفيش واحد كده يتصفى فيه. شوفوا المبروة 28، شوفوا الفرخة من 79. شفتوا حجمها قد ايه، شفتوا تشويحة اللحم من 120، وشفتوا الطبق قد ايه. شوفوا بطاطس بالفراخ اللي لسه موريها لكم، الحمضانة اللي بيحطوها للطيور. شوفوا طاجن ورق العنب بالكوارع اللي شوفوا الكمية بتاعته قد ايه. ادي البطة بقى اللي عندها سلال، ادي البطة اللي هم كانوا حاطينها من 67 جنيه، وادي الرقاق ابو 56 جنيه، وادي طاجن ورق العنب بالكوارع لسه موريهولكوا ب150 جنيه. المنيو اللي انتوا شايفينه دوت، والاحجام حاجه تانية خالص، والنظافه زي ما انتوا شايفين، وهم اللي مصورينها بنفسهم، هم اللي مصورين النظافه ديت بنفسهم. والمنظر اللي اقول لكم ايه، لو كنتوا بتاكلوا طيور ما كنتوا هتهتموا بيها اكتر من كده. قناه مليونيه، وعارفين ان اكتر من مليون واحد هيشوفوه، واكتر من كام واحد هيجي ياكلوا فيه. وروا المنظر الزباله ده اليوم يا جماعة. اللي بيروحوا مفكرين ان هم رايحين في مكان ما يطرحش. شوفوا المطبخ، وشوفوا منظر المطبخ، ومنظر الايادي، ومنظر الخضرة، ومنظر الاكل اللي كان محطوط، كان شكله شوفوا مطعم حمدي وفاء يستحق ان انتوا تروحوا تاني، ان انتوا تخليهم كده انتوا وضميركم. مع السلامة.